السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شوف الراية اليوم، اليوم حرب، اليوم حرب، اليوم انها الحرب. القت اوف، لا تحكي لا تحكي، اوف سودا فوقك. انها الحرب، انها الحرب يا جماعة. اليوم شلناهن كلهن، ما بقى عندنا بس هذني شوية خطيه متوجعات. شوفوا ذني متوجعات، اها ها ذني، بس ان شاء الله يصيرن زينات. ها عيني، لا لا ما عليه شيء. وين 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 اللي غاد؟ لا يابا لا ما عليه شيء. انها الحرب يا جماعة. لا لا شوفوا ذني، اها ها هاي الطيور لعيونكم شلع قلع، شلون عالية وتطير. خوش طيور، خوش تطير. هي جاي تتقلب ومدتها طويلة تخبل، غير مدة تخبل بيها، مو مثل اول بالبداية من تفرفر. لا يا دمدم ما تنفجر، ما تنفجر، لا تخاف. الشمس شوية ما اقدر اصور لكم اياها والله، ما ادري تبين لو لا. اوف اوف نفسه شلته، اوف اوف باعوا. هذا اللي يشوفوهن، هذا اللي يشوفوهن. طلع تمام، هذا طلع خايس، المشمشي طلع. هذا هم شوية الزينات، ما دام نستخدم لهن هذا العلاج هالزينات. باعوهن فوق انا، فوق انا. باعوهن ذني، شمس ما يبينن. تشوفونهن؟ يبينن عندكم؟ تعليقات ما ردنا منكم، بس صلاة على محمد وآل محمد، لا أكثر ولا أقل. صل على محمد وآل محمد. إلك وإلي. تحياتنا للجناية، تحياتنا للي يطير حلو واللي يطير واللي يدشر فرخ. زين؟ هون قامت تنزل، قامت تنزل. اها اها باعوها، لان الزوج حاطات، هذا واحد وهذا واحد، هذا واحد. هاي لعيونكم، هذا الكمر للعيون ابو اوستن مال علاوي بالدجاج. هذا اخذناه من علاوي بالدجاج هديه، ما يبين. اغر اغر من قار ابيض، عيون سود، يخبل ما شاء الله. وخري وخري بابا، وخري وخري حبيبتي. هاي طيور عالية. ما شاء الله. العيون الجناية شلع قلع، شكو جناية راقي. اوف اوف يا بابا، تعال هيك، تعال يمي، تعال يمي، عم اصورك، تعال يمي. ايه كذا، ايه هذا ذن حاطات هنا. ما شاء الله شباب، شلون الالوان، شلون هي؟ سولفونا انتم هم، كتبوا لنا بالتعليقات. حلوة الطيور؟ لا لا مو حلوة، نبدلها، نبدل والله نبدل، ترى ما عندنا كل اشكال. كمان نبدلها كافي، اذا طيور ما تونسنا وما تونسكم نبدلها. هذا نزل قسم من عندنا وقسم ذاك بالسما امهات الارفلي البالاج، وهذا قسم على الحطه. باعوهن، هذا النيتة طايفات، هذا المصفي فوق والما مصفي هذا جوا هسه. زين، شلون تعرف طير مصفى؟ هذا يطوف ويريد يطير، يريد ينهزم. والله البارحة انقلبن هم 23 هيك وجين قوة، وضيعنا من عندهم كم واحد. وفدوى لكم، واحنا همنا بعد ما نهتم له بعد الطير، احنا سوينا اللي علينا. زين، هذا كمر اللي بذني وكمر اللي فوق وكمر اللي هنا. هذا الكمر اللي اقعدي اقعدي بابا. من ايدك، من ايدك. بس جا صور، عيب لي يسمعونك هسه يقولون هاي مين البنية؟ يخطبونك من عندنا. هاي شوفوهن. وين العاليات؟ فوقانا تور، مو حمر تور. صور لعمك عباس صور. ماكو صدق. صدق؟ يمكن حطت عليه السؤال. هذني شوف هذني. اها هذا كان طاق. كان ما ادري وين راح هذا وجه. هاي طيور مال حروبنا هاي. هن مالات حروبنا. هنا واهم شيء الاحترام، حربك صلحك تحترمه. هذا طير ما بي يعني لا كراهية ولا كل شيء. وهذا الطير للونسه، الحرب والصلح للونسه. نزل هاي الكمر للحافه من فوق على دن الجو. لا طبعا ولا عوفه والله، خليها تجفل عليه من تجفل، ما هي تقوم تجي للداير تقوم تجفل. والوايرات شلون؟ ما نريد خوف طير، خليها براحتها. هن وين كلهم يجذني وذن الحاطه. ها ابوي تحمني؟ احبك اموت عليك، انت لا يسمعون صوتك وهسه يقولون منين هاي البنية وزوجنا اياها، شلون؟ دشرين هاي الفرخات نقلهم هاي البنية. شو نقلهم دشرين هاي الفرخات؟ واو هاي ادروني ما ادري وين اصور. انها الحرب يا جماعة. شوفوا بس نريد منكم صلاة على محمد وآل محمد. بس هاي شوف لأن ثلاثة طاقات من عندهن، لأن زوج وهذا واحد منا. يلا نرجع النوب نصور لكم. فنان صاير. هاي فصل السابع مو الثاني، فصل السابع ما ادري ايش قد. كل ساعة نطيرها. تعبت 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 تعبت. فصل التاسع، فصل العاشر. يطقه من عندهن يطلع قبل ياخذ له فره دقيقتين ثلاثة رجع ختل بهن. هذا يجي ايه رجع هذا، ايه رجع. وهذني محوفرات كلهن محوفرات. تحياتي لهن مصلخات ذني. هن ارجع لكم عليهن. هذا خطيه واحد عندنا، وين ابو عين هذا المضروب عينه ما يشوف؟ هذا جوه. نسد الباب. شوفوا هذا مصلخ، هذا مصلخ، هذا مصلخ، هذا لا والله هذا ما مصلخ. هذا ريش تبع، هذا ريش ذيله. شوف ذيله شلون طاووس. هذا اللي ما يشوف هذا خطيه، ما ادري ايش بينضرب. هذا مصلخ. يا طبعا كانت بس تفر، هسه زينة مدت روحها، من قامت تمد روحها. هاي شباب بنصير شوية طيور بها مدة. هاي تمام. لا تصوفر بابا، كم مرة قلت لا تصوفر. خلينا متونسين عليه هيك. ذاك طق قبل هذا جا منه، شوفه هذا واحد، هذا بالعالي، هذا واحد، ذاك الثاني هنيك طفي طفي نص ذنيك حتى تيهني هذا مشغل له مسجل. لا لا ابليسك بس اذيه والله. ها كفيني ها كفيني. لاني زوج طقه من عندهن، شوفوهن لاني جن منه. هذا واحد، هذا جوا واحد يمشي. كاف كاف دوختنا. اهم شيء الفره راحت من عندها، كانت فيها فره، كانت تفرفر هيجي تنصب تلعب روحنا والله العظيم. كم حفره وهذا طبعا بيهن محفرات، مو بس زن، بس زن حابسينهن يعني كم صلخات اكثر شيء، بيهن بعد محفرات، بيهن من المتوجعات قامن توهن. بعد هو المستحد هذا اللي يطقطق هذا مستحد، يعني صافي صافي يا لبن. هاي كل شوية ربع ساعة 10 دقائق، ربع ساعة 10 دقائق ونحططها لما نتشد. خلت اشوفكم يا من تحط ننظم الراية. شوفوا ذنيكه 4 طقطقة، يا 4 6، يلا. ها هذا مو مالنا، مزاج الاحمر مدري شنو عبالي مالنا. ذنيكه هناك 3، هاي طيور جيراننا هم طارت. اي انقلبن هيك. هاي من يعبر فصلها نص ساعة تمام. من يعبر فصلها نص ساعة. شوف ذني كلن زواج الحمر، زاج الاصفر، حلوات. هاي مال جيراننا. ايه لان فرخات حمر، لان فرخات الزواج الحمر مو كبار. طبعا عنده كبار بيطيرون بالفصل والله سباعيات حلوات، هو يحبهن يتونس عليهن، مو من ذولا اللي هوشه وهاي، متونس عليهن هيك شوية وعنده شغل. شوفوهن ذني لعيونكم، لعيون المتابعين، لعيون ابو الكمر للحافه. هذا كمر للحافه حلو. يلا تعاي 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 تعاي، النصح له تعاي تحط، خاف واحد يريد يحططها. بس صح له تعاي تعاي. لأن زوج 3 صارن ويا الزواج. تعاي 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 تعاي، يلا تعاي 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 تعاي، لأنه طلعان. هلا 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 هلا. شوفون شباب هسه صار تصوير 7 دقائق، نقطع نرجع نصور لكم.